الزلف اللون عندما تلا مشراتي لي ماك الصحة والهنا ان شاء الله. الساقيمو مهي غتبويا ونيت سكسو القبايل نكون نسل قبايل نامي دمون تشرا سكسو ونروالة. الوغ ساقيت نخدم لا غوسيت نسكسو نكون نتبريباريتي يعني شاك جو القبايل ولاش اخام هاتش مدغورس ولاش ديك السكسو. الوغ ساقيني بغي غاوني نخدم لا غوسيت النار انا ساخمغ ميلونج دو فيوند لوك ايازر لوك دوكسوم البصل سنات بصلين هم قرحانين مثلا. الوغ الملح لوك بالزيت فوالا صافي تولا نبداو نبريباري لا صوص. صافي كاين يقدم قبل اكسوما كينو خمار داخل بيان سور اسنوغ الملح الزوزره وكل ملاحه داخل دوا طنجر سنو صدق عطي بصلين طابس البصلاكين كل سنو الزيت حوالي ثلاث زيت باسكو يا زرني تاكد لي دام يا كسوم ديغون. صافي كاينه الجاكا كيني بوندون 15 مينوت ماشي كسوم ندي القراو كمانيس يا زرنا ندي القرا مانيس. صافي كاينه الجاكا كينيا ثلاث غلقاق فلاس هذا بوندون 15 مينوت الجاكا كيني مع دو غلا غوص. الوغ قلوغا لا دغروس جا تكني 15 مينوت نورمالمون ايني تجدي لها باسكو الا قد يدقراو كماني باش كني اديب كان سوا ماني ايا زدا كيلو كدوك سوما كي اديب دوا من البصل لك دوا من بوكسوما كيني. الوغ كي تساتر رفورنو سنقصا افو دو اديب سلا قليس. الوغ كايني لاصوصينو اتنر تقلو ميم طون كايني غتسلقسا سكسو. الوغ كايني قلات خمس سكسو باكيت اوتيليزي هذا سلخص كتسلخصا. باغ كونطخ سكسو وفوس الا قاديريت باسكو زعما ما كيفسر برا غيتو غبار. الوغ كايني وكايني باكيت ضروشو كنا تروشو ميم طون عقلي في التلخفيل تروحو تسكس العقل سلاعقل باسكو هو وين نفوسك وانت ماشي كيف ديساس تروشو ميم طون اتربكيو. كايني حاشا ما يسوا كمان كايني خماسة كنا بيبر كيلو انا راسي كيجيب كاساكي بومن انا سنكي منها كايني حاشا ما يكاو سكسو زمات تجمس طوماطيش دو يحمل حال سكسو د الزبيب سكسو تزورين سكسو الدلاع يعني تصلي غوستيك ساعه سكسو. هذا انتو سكسوني يكاو يسوالي مي روحنا سكوا مني يسوا كماني ترد مع الزيت تمرث الدهنه باش هادي يفتحوك وميم طون تشوتينو غاتنا تركم ولا صوصني غاتنا تقلو مازال لا يزيدني لك دوك سمني لك البصل انا تبوين كيف
نكتو هذا سكسوينو ادي فور ادو غالا على لاصوصينو سكملها الا قرا ديرين سكسوي كي قادي فلي كي شغل كل حبيت تصوحي يبانيس الا قندي فراقك سونا موش مدي فوا دي كورنر ثاني كاو ثلاثة عمر غير سكسو تينس بسم الله عطان غتوالي كل حبيت طوحي مانيس مثلا غادي فور هادو غالا على لاصوصينو حتى لاصوص نينو ثاني نزيد نينو كتواليم يفكا داك امان يذكر داك امان نستخدم غير لو كان تقيت بوامان الوغ ثلاث اصدق راه دخل لي زيبيس خدم معاك لي زيبيس ابار الكرويه لكذا الكمون استناو حتى نجاو طوماطيش البواط ميلونجير بيان لقد طوماطيش كاع تفسي شي طوح خلطها مليح مليح استناو نحمص ثلاثة الفورنو اضغلقها في لاس بوندون 10 مينوت وني بغينا تدي سبيت كوكوطي الشوت اثيار الا قاكسو ما قد يبغي لي زيبيس ني راك لا طوماط ني بوندون 10 مينوت مقار هذيك شنو لي زيبيس ني باسكو ديجا اكسون دو يازيد اك شمي ثيبين ترميس مع كل زيبيس لا كل طوماط كي هذه يسهل باش تكسم لي زيبيس باسكو كسم ديجا تكشمي ثيبين صافي تورا اماكن ما دينيض اي با ايبيسي كل بيون دني لي زيبيساكي صافي نكتوها ثرا بوندون 10 مينوت وبعد ندوها على غرون الوغ غاتن لاصوصينو سخسي غاس اثن ايا زينو يبا اثن تواليو كي تكشم غورس تفرشيط اكسوم يبا ديغون كاين نستخدم غايا خليني نعاود نخدم غير لو كان تقيت بوامن الا لاصوصاكي بصح كيسبات الا كوكوط الوغ هنا تيدي سبون زعما ديت الشويت انا غادي تمرميط خموتاش زعما كيا ان فيغ بوامن الكاس بوامن اش نقصو تاسي فورنو ا فو دو الا ايا زيدا كيلك دوك سوماكيا ادي كان كواماني البصل كوامانيس باش هذه قيم الساعه لكو يمكن يتوات كسا اكسومينو لك دويا زيدا كينيا ابري اضمرقا خما غامان مثلا توين كيدي بوا صافي باش هادي كاردي غير لي زيبيس ني كاين داك لاصوص ني تزورات تقيم داخل كيسو ترين كتكسا كيكسو ماكينيا ومن بعد كتمرقا تشوتينو ابرا ميتركب اصدقاء الخضره قريتو هاد المرقه تشوتينو تنقري مرقه لاصوص نيه ثلاثه تسب دركم ميتركب اصدقاء الخضره يا زادين وهم كيدفع التواليم يبا يقيمه كني كان بك لاصوص نيا كونسونطري شغل ثقيلث صافي يفقد شكيت التواليم زكوار يشهي نورمالمون هذا نسكسوينو يفور دافورو هم زوارو هنا التواليم يلا صافي ترشا سوامين اباث جا هذا يدوم اباث تكبا غير تجفنا
هذا نسكسوينو يودان تورا تتصبر على الخيط في الجفنه حتى المويه رغا لا غادي تريزي الخيط تاع الجوز. كاين او ميم طون جي بريباري نسقى نشطح الزيت، زيت تمورت بيان سور، الملح امان ميلونجي غتن مليح ترى دور شاي سكسويا كينيا او ميم طون اللي راكسي فاسني وكا كينيا سلاعقل حاشا ما الملح ناكل كشمال السكسو ناكل الزيت ني انت كي راهي لا تيبورتي نتا الحامو بيان سور. ما تخدمش يطيح دائما شاك فوا ميلونجي حتى سينو الملح ناكل يقيمسي بسير. كي كندوك تولا متي يكون نرد كي يشطح اللي متت كي كدير على ديه اثا تتصزع مليح باش توالي فوالا. نستناو الزيت هكا ومن بعد مي تفك ما يكون الزيت يكون الملح عارضه نتت في الملح بالك هادي لي مسوس ساعه السنه الملح تفاس كامله غير كينيا. ثلاثة راه غادي فوق بور لا دوزيام فوا هذا نقلي فوق كارتيد ثلاثة عمر غير سكسو تينس هذا غادي فور بور لا دوزيام فوا. بسم الله. تاع غاد فور ولا دوزيام فوا حتى لاصوصينو تركم خاص بقرار داخلي لا كورجيت لك الزروديه. فوالا ثلاثة غاتب هذا نسكسوني فور بور لا دوزيام فوا دولا عطيت كوبا داخل الجبنه هذا الا خاصك اكن كان هادي فوا الا قاتيت كوبا مسينو غادي يكون لك داخل التسكسوت. سينو ما يقيم داخله كينيا مي يصمد وزميضه راه طلع مسوك شغل الصوص فوالا غادي يكون نار. تنتوري الا تليمو كون كيقول لك تجدا كيقدر يسمع ولا قاتليم تاكل دقيق مليح. هذا نسكسوينو يبا فوالا هذا نسكسوينو ثلاثي الدهنه اسقي يبا تا هو قلنا تخمق اسخمق الزيت اثناء
الا وني حملنا طاسه الزيت كامل ما تقرامي لا قات دهنا حاشا ما يشوشفك الزيت فوالا. اوكي لا نويا طوح حملنا طاسه الزيت كل وانا نشك امشي كحمل صافي كيني نروح حملنا طاسه الزيت صافي نخمر كان دهنا نورمال فوالا. دهنا سكسوينو تعمر داخل الطبق زيت شويه. هذا نسقينو ابري غامي قبادين عاود ادق راسك سمني غير داخل باش غادي قيمه كني حنا. هاتان لاصوصي نطفغ حتى زورانت. هاتان كلشي بوا الخضرات بوا الحمصي بوا ولا الصوص وثقيمه دامان دامان مي كي شغل يا زرني مي قبوا كي كدوك الامانيس دوك دامان الخضره ولي امشي دوسه فوالا. حتى نسكسوينو يوجد حتى بيان سور ولي سكسو بلي فلفل 3 دعانكا كازات وين ان شاء الله تعجب لا فيديو ياكينو تنخضر كوكا تنتبعو كتواليم الحمص دي غنيبسي كيف كيف. بسم الله. الحمص الصيني ذو ذي وميم لا فيون دي غني خصو ما وين كي يخدم هاتا التواليم يفسي وكسوم. هيا زيد نون بارلون زعما يا دايما انت كتبغيين نفكسهم سي تري تري بون. ان شاء الله تعجب لا فيديو ياكينيا ان شاء الله تتسيمو كسكتو ياكيا ولا بروشين فيديو ان شاء الله يا ربي.